قناة في اليوتيوب اشنو خاصك دير وتربح منها؟ خاصك تشارك في لاله العروسه. هادو هما الصراحة اللي الحاجات اللي خاص اي واحد دابا من الفوق يولي يفكر فيهم الا بغيتي تربح الفلوس وتربح من تيك توك، من انستغرام. خاصك تشارك في لاله العروسه، لانهم ولاو يعني كيلعبوا على هادشي هذا باش يعني يشاركوا. كتلقاو وحدين لاباس عليهم ومشاركين في لاله العروسه، كيف ما شفنا الناس اللي دابا حاليا كاين الناس ديال المانيا، كاين يعني من المانيا، كاين الناس ديال الدار البيضاء. الناس كيبانوا يعني لاباس عليهم كيف ما كنقولوا، وديما كنشوفوا يعني من الجالية المغربية الناس كيشاركوا في لاله العروسه، وقليل قليل قليل بان كنشوفوا يعني شي فئة اللي كتبان عليها يعني ناس ما عندهم، ناس يعني فقراء ولا ناس قليل وحدين اللي صراحة والان، ولكن ربي معاهم، ربي بغى يسهل عليهم. ولكن راه نقطة عاوتاني خداوها لاله العروسة باش تشاهد لاله العروسة اكثر، اللي هي برنسيسه، برنسيسه اللي حبوها كاع المغاربه، وكل المغاربة كلهم اتفقوا على هاد البنيته هذه، الله يسهل عليها هي والزوج ديالها، حبوها ومنهم انا الصراحة حبيتها. الصراحة الانسان اللي كيكون كيدخل الخاطر راه سبحان الله، واخا ملي كتكوني كتشوفي يعني الانسان من البعيد كيبان لك في الشكل، يعني ما كان حنا ما كنحكموش حنا، انا من طبعي ما عمرني حكمت على شي شخص من بعيد، حتى كان يعني كان نهضر معاه نعرف، عاد كنعرف الانسان كيفاش داير. واخا كيقول لك انسان عاشرو عام وزيادة وعاد تعرفوا شنو من تحت راسو ولا تعرفوا، يعني انسان ما عمرك تحكم عليه. بزاف الناس كنشوف كنقول حنا كنا حاكمين عليهم يعني من مواقع التواصل وكذا وما كانش عندنا معاها، ودابا عاد حبيناها. ولكن سبحان الله الا بغى ربي يحبب عباده فيك راه في غمضة عين. تخيلوا معايا لقاو واحد الحسد وواحد الغيرة من هاد ال couple ديال تارودانت اللي حاشا واش يكونوا من هاد يعني المدينة هذه الرائعة، ولكن راه حبوهم الناس. وما عمر يعني في ال carrière ديال البرنامج لاله العروسة شي couple كرهوه المغاربة، حتى كرهوا هاد couple ديال تارودانت. راه ما يمكنش على غيره وعلى حسد، وراجلها راه فيه الحسد ديال العيالات والمعيور ديال العيالات وداك الغيرة ديال العيالات. هذيك الشيء كنا كنشوفوه يعني غير في العيالات، راه ماشي حتى في الرجال عباد الله، راه ما يمكنش. يعني السيدة مسكينه مازال صغيرة، جا فيها بالعكس داك انها طيب، راه باش طيب ل 22 واحد ولا اكثر راه صعيبة بزاف، راه صعيبة انك طيب لعدد ديال الناس وانت ومازال صغيرة. بالعكس نشجعوها الا كانت هاد السيدة دايرة الضفران، دايرة الحنة، يعني ما عجبتناش واحد النقطة فيها نمشيو غير بالتي هي احسن، عافاك ديري الليغات ولا راه الضفران راكي عارفه يعني بواحد الطريقة. راه قال لك الانسان لا هضرتي معاه راه كيقول كيف ما كيقول لك تاكليه بحوايجو الا هضر معاك بطريقة زوينة، ولكن الا جيتي بواحد الطريقة اللي خايبة راه كتبين غير على المعدن ديالك. راه كيف ما الناس تبراو، الناس ديال تارودات تبراو من هاد الاشخاص، ولكن ما يبقاش فيهم الحال، لان كل واحد كيمثل راسو. راه ما كتمثلش انت مدينتك، راه كتمثل راسك. يعني كنتي خايبة تمثل راسك، كنتي زوين غادي تمثل راسك. اما المدينة راه مدينة، راها مدينة، ما نحتاجوش حنا نجيب واحد جوج اشخاص باش حنا نحكموا حنا على واحد المدينة على قدها، غزاله بكرامها، بناس بطيبتها، وكيف ما كيقول لك كاين الطالح وكاين الفالح، هذه كلمتنا الشهيرة. يعني ما يمكنش. وكيف ما قلت لكم يعني هما لعبوا على جوج ديال الجوايه، يعني لعبوا على المشاهدة اللي غادي تجيهم. راه ما يمكنش، راه دخلوا اليوتيوب القناة لاله العروسة، راه ما يمكنش المشاهدة اللي كتجيهم غير في الدار العرسان، راه ولات بحال قسمه ونصيب، يعني الشجرة ما ولاو لاعبين على هذا. وحنا اصلا عندنا مع داك النقيل، يعني انا اي حاجة يعني كنقلو، يعني ما كنديرش شي حاجة ديالنا. يعني شافوا داك البرنامج ديال قسمه ونصيب ناضوا كيديروا بحالو، ولكن راه المخاصمه راه مصران كيف ما كيقول لك في الكرش، وكيتغايروا الخوت بيناتهم كيتغايروا. وكيف ما هاد البرنسيسه يعني حنا شفنا الادب ديالها والصواب ديالها اللي الصراحة فعلا كتستاهل لاله العروسة. اول حاجة couple مازال صغير عاد بادي، خصو اللي يعاونو، خصو اللي يشد بيديه. تاني حاجة. العجوزة ديالها كتبان دريويشه من الباديه، ناس مرا قرويه ودافعات على عروستها. سير الله يعطيك الصحه، سير الله يكثر من امثالك. يعني حنا راه حتى العرايسات خصهم يكونوا مؤدبين، خصهم يكونوا ظريفين مع كيزاتهم، خصهم يكونوا مزيانين مصوابين. ولكن العجوزة عاوتاني راه ملي كتحسب داك بنت الناس كتحسبها بحال بنتها، راه صافي راه تسالات الهضره. راه ملي كيوقف الراجل كيوقف معاك، وتوقف معاك عجوزتك، وقفوا معاك العائلة د راجلك ويحسبوك بحال ختهم بحال، راه صافي كيتحيدوا ديك الحزازات وداك الشيء. وهاد العجوزة ديالها راه دفعت عليها، راه ما يمكنش، راه الناس كاملين كيقولوا يا ربي تكون عندنا عجوزه بحالها. يعني قابلاها كيف ما هي، راه كتشوف في اللباس ديالها كيفاش كتلبس، كيفاش كتهضر، كيفاش داير في مواقع التواصل الاجتماعي، واخا هكاك باغاها حيت مرات ولدها، حيت مرات ولدها، حيت ولدها اللي باغيها. يعني راه الا جيتي هاد لاله العروسة هاد العام وصلت رسائل بزاف ديال الناس، رسائل قوية والصراحة يستاهلوا. وكيف ما قلت لك دابا من دابا الفوق راه الا بغيتي اصلا بغيتي قناه، بغيتي تربح كذا، خاصك تمشي لاله العروسه، خاصك تمشي شي برنامج. وهادشي اللي ولاو كيلعبوا عليه العرايس ديال دابا. راه دابا كتلقاها كيشاركوا في لاله العروسة غير باش يعني يديروا قنوات. واغلبيه ديال المواسم اللي دازوا اي وحدين شاركوا في لاله العروسة، une fois كيساليو لاله العروسة ولا كيخرجوا غير هما من ال prime، une fois بحال دابا خرج شي واحد من ال prime غادي كيمشي كيدير تيك توك وكيدير قناة يوتيوب وكيبدا قناة وكيبدا الخدمه، لان راه باش تشهر راه ما سهلاش، راه ما سهلاش. شوفوا حنا يعني انا نبدا غير القناة ديالي، يعني القناة ديالي كنبقى كنزل فيديوهات، ولكن انا ما كنديرش شي حاجة اللي غادي تشهرني، يعني شي حاجة اللي غادي تبين الشهرة ديالي ما يمكنش. ولكن بحال برنامج العروسة كيتفرجوا الامهات، صغار كبار، في مواقع التواصل الاجتماعي كيطلع le vidéo، يعني ضروري كتباني، ضروري كتباني. الممثلين في مدينة فاس، هادو ممثلين الدار البيضاء، ممثل طنجه، صافي كتشهر. راه مده شهر راه بنادم راه ماشي غيتشهر. فهمتوا؟ يعني دابا ولاو الناس كيطمحوا باش يمشيو للعروسه باش يشاركوا عاوتاني للعروسه، كيطمحوا باش يشوفوا ناس يعني من مواقع التواصل الاجتماعي عندهم قاعدة جماهيرية باش يشاركوا في لاله العروسه، وهي دايرة كل واحد باغي مصلحته. يعني لاله العروسة باغا مصلحتها، العرسان باغيين مصلحتهم انهم يديروا قناة يعني لان كتلقى واحد لاباس عليه ولكن راه ما مشهورش، يعني هو باغي يتشهر. راه بحال دابا هادو الجالية ديال هادو ديال المانيا، واش عباد الله هما محتاجين غير بيناتنا، هما العام اللي فات ديال الجالية ديال تركيا، دابا المانيا، دابا هاد الناس فعلا هادو محتاجين انهم يعني هاد الدار ولا شي حاجة بحال هكا، يعني على داك الدار هما محتاجينها، محتاجينهاش، ولكن صافي هادشي اللي كاين. يعني بنادم كل واحد ولا كيقلب على المصلحة ديالو فين كاينه، هذا ما كان. المهم الخوت، واش وصلتكم الرسالة ديالي ولا غير جالسة كنهضر هكاك؟ يلا خوتي تهلاو في راسكم، عندنا الفيديو جاي، بسلامه عليكم. حاولوا انكم تشاركوا في القناة الا كنتم ما مشتركينش في يعني plaisir من عندكم. تهلاو في راسكم، السلام عليكم. mais عندنا الفيديو الجاي، وما تنساوش التعاليق ديالكم باش نعرفكم واش الميساجات ديالي وصلوا. يلا خوتي تهلاو في راسكم، mais عندنا الفيديو الجاي، السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.